تعبناكم يا طيبين، تتحملونا شوية، جزاكم الله ألف خير. اللهم يحفظكم بحق محمد وآل محمد ويقضي حوائجكم، آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إخواني، إحنا نعتقد بيكم أنه أنتم كلكم تخافون من الموت، تخافون مو يعني الخوف، الرهبة، أنه لازم واحد يصير عنده خشية من الموت. وسيلة النجاة باختصار هو الحسين بن علي. أكو بيت بهاي القصيدة يقول: بالحشر لو ناشدونه نصيح أبو اليمة ولينا، صغار وكبار، بالحشر لو ناشدوكم تصيحون أبو اليمة ولينا. الحسين هو سفينة النجاة. تعبناكم ما يخالف، المفروض أنا ما أتعبكم اليوم، هذا الشردون عندنا باكر عقب باكر، بس إن شاء الله باكر عقب باكر نكون خفيفين عليكم حتى لو بهدوء. هاي القصيدة راح أقراها لكم بنهايتها: بالحشر لو ناشدونه نصيح أبو اليمة ولينا. أسأل الله بحق اسم الزهراء أن تنطق بيوم الحشر وتقول أبو اليمة ولينا، وأدعو لكم فردا فردا أن يبيض وجهكم في دولة مهدية آل محمد، حتى لو بيها تعب ما يخالف، حتى لو تعب خلي يصير بيها تعب، احنا ما مدللين، ما نريد نصير مدللين. الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، بالسيوف وبالخناجر آل أمية مقطعينه، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، زينب تنادي الفواطم راح ابو اليمه من ايدينا، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، لون صاحت حزن صاحت زينب الحرة العقيلة، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، وقفت على التل تنادي ونت بودنا ثقيلة، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، وين اخوي حسين مرمي رايده بحاله اشتكيله، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، سلبوا عقب اخواته وطلعت تحشي مسكينه، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، من تعنى المهر لي يصرخ ينادي الظليمه، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، الصبر حزمت روحي قلبي شدته بعزيمه، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، جيت ويا المهر اصرخ وين طايح يا ابو الشيمه، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، ما دريت خلاف عينك حرقه وخله من علينا، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، وين ضيعيني وعزيزي وين بن حامل حميه، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، وين ريحانة الهادي ومهجة الزهرة الزكية، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، ما بقت خيمة تلمنا ولا حمى بهاي الحمية، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، الله الله شلون وليا من عقب عينا ولينا، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، آه يا حال الفواطم حال ما شفنا مثيله، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، هاي سكنة تصيح بويا وهاي يا ابني تصيح لينا، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، والرباب يدر لبنهج مع طفل سمعت ونينا، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، والعليل الله اكبر صاب دلال بونينا، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، الحشر ما ننسى يومه يا محب ينسى حبيبه، الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه، العاشر ما ننسى يومه، يا محب ينسى حبيبه. الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه. الحشر لو ناشدان نصيح ابو اليمه ولينا. الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه. بالحشر لو ناشدون نصيح ابو اليمه ولينا. الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه. بالحشر لو ناشدون نصيح ابو اليمه ولينا. الله الله حسين وينه بالسيوف مقطعينه. أبد والله يا زهراء ما ننسى حسينا. أبد والله يا زهراء ما ننسى حسينا. حسين وحسين وحسينا. حسين وحسين وحسينا. شهيد وشهيد وشهيدا. شهيد وشهيد وشهيدا. غريب وغريب وغريبا. غريب وغريب وغريبا. مظلوم ومظلوم ومظلوما. مظلوم ومظلوم ومظلوما. عطشان وعطشان وعطشانا. عطشان وعطشان وعطشانا. يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين. إلهي بفاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها فرج عنا يا الله. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره. ارزقنا الأمن والأمان، اكفنا شر الأشرار، لا تسلط علينا من لا يرحم. إخواني الحاضرين والسامعين، اللهم احفظهم فردا فردا وبارك لهم في عوائلهم، ارزقهم خير الدنيا والآخرة، بارك في عوائلهم، اغفر ذنوبهم، اقضي حوائجهم، شافي مرضاهم، ارحم موتاهم. نهدي ثواب ما قرأناه إلى أرواح موتى الحاضرين والسامعين، ويا ريت كل واحد يذكر أمواته، وبالذات أهدي ثواب هذا المجلس إلى روح عمي الحاج حرز أبو قاسم، لأنه بعد الأيام الأولى هذا اليوم الثاني إليه، وأنتم عندكم أموات. أكرر مرة ثانية من القلب، نهدي ثواب هذا المجلس إلى أرواح موتى الحاضرين والسامعين، ونقول من القلب اللهم أدخل على أهل القبور السرور، إلى شرف النبي وآله الأطهار، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أخص بالذكر خدمة المنبر الحسيني، موتى خدمة المنبر الحسيني، وأرواح موتى الحاضرين والسامعين. من القلب نهدي للجميع ثواب السورة المباركة الفاتحة مسبوقة ومعطرة بالصلاة على محمد وآل محمد ثلاثا إكراما للزهراء. اللهم صل على محمد.